السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، حياكم الله سبحانه وتعالى. إخواني، ردا على التعليق إن شاء الله تعالى إخواني على ذلك المتطفلة الجزائرية، ذلك الصعلكة التي خرجت بأنها تريد أن تعيش هي وابنها، تريد الخروج من المغرب وهي جزائرية، جاءت لهدف. هذه الصعلكة جاءت لهدف. هذه الصعلكة قامت القيامة في الجزائر، قامت القيامة في الجزائر بأن مواطنات جزائرية كانت في المغرب اعتدوا عليها، ما نعرف شنو. هذه كذوب، يكذبون الجزائريين يكذبون على أنفسهم. كثيرا من الناس صفتهم المغرب باش يديروا المشاكل في المملكة المغربية. كثيرا من المتطفلين أراهم هنا في التواصل الاجتماعي يتكلمون عن المملكة المغربية. كثيرا من الجزائريين هذاك 167 أو 165 اللي تشبروا، هذوك خصو يديروا معهم تحقيق، خص السلطة المغربية تعمل معهم تحقيق، يخضعون للتحقيق. لماذا؟ لأن هؤلاء الجزائريين، أنا لا أعمم بأن الجزائريين ليسوا مزيانين، لا، إنما هناك المتطفلين الذين يريدون الفتنة للمملكة المغربية، الذين يريدون أن يفتنون الناس في المغرب. كثيرا من الجزائريين أراهم هنا في فرنسا، في إسبانيا، في هولندا، في السويد، يتكلمون في التواصل الاجتماعي، يتكلمون عن المغرب. أما ذلك المتطفلة التي خرجت بأنها ما عندها ما تأكل، ما عندها ما تشرب، وعندها آيفون 15 أو آيفون 12، هذه كذابة، تكذب، هذه تكذب، نعلة الله على الكاذبين، وهي تكذب. فعلى السلطات المغربية أن تحقق معها. ذلك الصعلكة جاءت لهدف، الصعلكة جاءت لهدف، جاءت باش تشوه المملكة المغربية، جاءت باش تشوه المغاربة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نبرأ إليك، اللهم إنا نبرأ إليك. هؤلاء مثل هؤلاء فعليهم بالسجن أن يدخلوا السجن ويحققون معهم، يخضعون للتحقيق. من أين هم؟ من أي بلد؟ من أي قبيلة؟ ماذا يريدون؟ أين يريدون الذهاب؟ كثيرا من المتطفلين الجزائريين يريدون الفتنة والعياذ بالله، يريدون الفتنة، أعوذ بالله من الفتنة. نعل الله من أيقظ الفتنة. شباب المغرب، فعليكم أن تفيقوا، فعليكم الهجرة إلى أوروبا. هنا الهجرة إلى أوروبا. أرى هنا العذاب الشديد، العذاب الشديد في أوروبا. إخواني، باش تجي لنا لأوروبا خصك تكون عندك مهنة، خصك تكون قاري، خصك تكون كتعرف اللغة عليكم السلام، اللغة الإسبانية. إذن هذا الشيء اللي كاين. إذن هنايا كثير من الناس راهم هنا مبرذيين، هنايا ينامون تحت القناطر، ينامون في الطرقات، وينامون في الغابات متشردين والعياذ بالله. فعليكم أن تفكروا. دابا أنتم هجمتوا على الفرونتير، هجمتوا على الديوانة إعلانا وليس سريا، وأنتم هجمتم على الحدود إعلانا وليس سريا. أين تريدون الذهاب؟ أرى باش تجي هنا لأوروبا راه العذاب الشديد، باش تجي هنا لأوروبا غادي تتعذب، باش تجي هنا لأوروبا غادي تتعذب. أنا كنقول لك اللي كاين. الشباب، فعليك أن تصبر حتى تأتي بالفيزا، حتى تجيب الفيزا ولا تجيب القانون ديالك، ذيك الساعة مرحبا بك. ولكن أنت غادي تبقى مسيب. أنت قطعت البحر، أنت أصبحت هنا في أميريا ولا في الخيزيراس ولا في أليكانتي ولا في مرسي مثلا. أين تذهب؟ غتبات على برا،
غادي تسرق.